صاير برد تتأخر. يا يابا الله اللي يستر. احكي بسرعة ولا تفكر. بالسيارة لأن دا سوق وما أقدر. ها زين عيوني، شوكت ترجع؟ ما أعرف بس أتأخر. لعد افتح cam. ما أقدر. لو ترجع لو أتخبل لو راح انجن. إي أحسن. شنو عفوا؟ دا أقولك ليش وإلمن. ارجع خلنا نطلع نفتر. إي لو أقدر ما أقصر. ارجع راسي يوجعني، ارجع بطني تأذيني، وديني للدكتورة يصير الوحدة تخليني. متقبلة تنخصين. ترجع لو نبقى نسولف. شنو قابل منك خايف؟ كافي وبطلي هالسوالف. تحكي بنترة وتتحدث، اعترف.